مباراة مستفزة، مباراة كل شيء بيها مستفز، من اللواعيب، من الرئيس، من المدرب، من المشجعين، من الاجواء. يعني الفريق مركز 19 وهابط 100%، يعني هابط للدرجة الثانية رسمي. الشوط الاول عفن، يعني فرع خماسي وساحه خماسيه يلعبون احسن من هذا اللعب. ليش؟ ما حد يعرف. بيريز لا فاد وياك الغلط، لا فاد وياك صافرات الاستهجان، لا فاد وياك المناديل البيض، لا شنو اللي يفيد وياك؟ شوكت تحس بابا؟ حس انت ما جاي تشوف الفريق شلون جاي يقدم، الفريق شلون جاي يلعب. عفن كروي بمعنى الكلمة، لا واهس للباوع اللعبة، لا فرحه من فاز ريال مدريد. احنا ريال مدريد احنا كعبنا عالي على اوروبا، امور بدت واضحة وماكو شيء بعد ينضم، لازم التغيير باسرع وقت. الفريق تعبان، يعني انت من بداية الموسم لي هسه من تفوز معناته مبابي سجل، اذا مبابي بيومه انت فزت، مبابي مو بيومه تخسر. ليش؟ الف مبروك رغم الاداء كان جدا تعبان.